لا دول اهم ورقتين مراجعه، الامتحان كمان شويه. روحوا فين؟ ايه اللي بيجيب الورق ده؟ ايه لازمته ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ انت بتعمل ايه يا بدور على ورق مراجعه مهم جدا يا بابا، بتاع امتحان هيبدا كمان نص ساعه ومش لاقيه. وشنطه مين اللي في ايدك انت عمال تبهدل فيها دي؟ شنطه بابا. بيدور عليا، بيدور عليا. روحوا فين؟ روح استخبى في بابا. يا نهار اسود، انت جاي عارفه ايه؟ انت فاكر تحت السرير؟ يا لهوي الامتحان بدأ يا بابا، يا بابا والنبي اصحى هنا والله ما تحت السرير. طب اصحى.